والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم يا حباباتي، ان شاء الله الفيديو تاعي هذا يلقاكم بخير وبصحه مليحة ان شاء الله وهانيين. يا حباباتي اليوم جيت ندير معكم سليطه الترقاد. هي على قد ما تخليوها تترقد على قد ما تجيكم بنينه. واش عندنا لهنا؟ عندنا البسباس، وعندنا الخردل، وعندنا السناريه. واللي تحب تزيد تحط لها الفلفل الحار تزيد تحط لها، انا نحط لها شوية برك فلفل حار، ولا حنا اصلا ما عندنا حاجة في الحار. وانتم من الاحسن حطوا لها الفلفل الحار شوية، نقولوا نص كربوط تاع فلفل، واللي ياكل الحار يحط، راهي تجي بنينه، تجي هايلة بالفلفل الحار. درك حنا واش نديروا؟ الخضرة هذه قشرتها، غسلتها، نظفتها، جبتها. دوك واش نديروا؟ نحكموا la râpe ونربيوها في هذه الرقيقة، من الاحسن في الرقيقة. دوك نحكموا هكا ونربيو. بسم الله. واللي يحب يربيها في الخشينه يربيها، ها هي في الرقيقة زي ما تجي رقيقه. واللي تحب ديرها في الخشينه ديرها في الخشينه. ها هي في الخشينه زي ما تجي. شفتوا الفرق؟ هاني هادي باش نعتلكم برك باش تشوفوا الفرق الرقيقة والخشينه زي ما. درك انا نربي هكا كلش، نربي كل شيء، وهاكم معايا، هاكم معايا. دركا هاي الخضرة تاعي ربيتها كما قلت لكم في العرب. لهنا la sauce درتها انا عند روحي قاعدة نصور، وانا مانيش قاعدة نصور، راحت لكم. واش هي؟ دوك نعطي لكم الكيله تاعي انا اللي معتمدتها ديما نديرها. كيف ندير؟ ندير 3 مغارف تاع الماكلة، 3 مغارف زيت و2 مغارف خل، ودرت الملح، الفلفل الكحل، ولا الثوم غبرة تاع الغبرة درت في la sauce، ندير تاع الغبرة. واللي تحب تزيد لها la moutarde تزيد، انا ما حبيتش ندير la moutarde parce que لهنا عندنا déjà الخردل شوية حار. ولا هنا كما قلت لكم ربيت الخضرة تاعنا. واش نديرو؟ حوزو تاع la sauce، نجبدو هادو. لهنا الخضرة تاعنا ما نحطوهاش كيما راهي، لازمنا نعصروها. شوفوا الماء اللي يخرج منها، شفتوا الكمية تاع الماء اللي تخرج منها؟ لازم هاد الماء كله نتخلصوا منه باش تجينا السلطة تاعنا بنينه. ما تقولوش راهي تتلبس، راهي تجي مليحة هكا. هذا هو الماء اللي صمتها لنا ويفزدها لنا، لازمنا نتخلصوا منه. انا مزروبه عصرتها، نتوما كي ديروا كيله كبيرة ديروها وحطوها في كسكاس وخليوها تقطر. شفتوا الكمية تاع الميمه اللي خرجت منها؟ هذا كل الماء اللي كان في الخضرة تاعنا. كي تشوفوها هكا تقولوا تلبزت، وهي ما تلبزتش، دوك نفكوها يتبان برك. درك تشوفوها معايا زي ما. شوف شفتوا الماء، صحن تاع ماء. وهذا الماء راهو معمر بالفيتامينات، اللي تقدر عليه تقلبو jus، تصفية وتخدمو jus وتشربو بصحة. وفيه الفلفل الحار ما تنساوش. يعني جايبتكم ما تقلقوش. وهاني معكم درك، هاي لهنا زي ما الخضرة تاعنا هاي تتفك، شوفوا زي ما درك هنا واش نديرو في المرحلة هذه. نحط لها شوية توم، الثوم راهي تبننها، راهي تجي هايلة، ماشي تكثروا شوية برك. واش هي؟ انا في طبعي السلطة كيما ربتني الام تاعي، كانت تقول لنا السلطة خلطوها بيديكم، تدخل فيها la sauce وتجي بنينه. جربوها وشوفوا، اللي تخلطوها بالفرشيطه والمغرف زي ما هتجيكم، واللي تحطوها في الصحن وتصبوا عليها la sauce زي ما تجيكم البنه تاعها، واللي تخلطوها بيديكم ذوقوها ورجعوا لي الخبر في les commentaires. السلطة من هاني رجعتي حباباتي، شوفوا معايا دوكا كيفاش نخلطها. نخلطوا la sauce تاعنا ونصبوها عليها. هذه هي، بسم الله. هاني كملت السليطه تاعنا يا حباباتي، ها هي زي ما جات. كي تعود مربيه في الرقيق راهي تجي بنينه خير من اللي في مربيه في الخشين. وتزيدوا تدخلوا عليها لمسه يديكم وتشوفوا البنه. surtout نوصيكم surtout سلطة الريش، سلطة تاع الريش من الاحسن خلطوها بيديكم، كي تصبوا عليها la sauce خلطوها بيديكم راهي تجي بنينه خير من اللي تصبوا عليها la sauce. واللي عندها الزيتون ترافقها بالزيتون. ودرك واش نقول لكم يا حباباتي، نقول لكم نخليكم على خير وفي الامان مع وصفه جديدة ان شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.